صديقي، يا اخي صيفت؟ اي باز، اي وفين مشيت؟ لا لا، ما مشيتش، لبست مريول نصيب كيما تشوف. وعسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وبعد غياب مدة، على خاطر كيما تعرفوا الظروف، ظروف قراية، concours وكل شيء. المفيد رجعنا بالفيديو تاع الصيف. وقبل كل شيء ما تنساوش like، share، subscribe، تابعونا على الانستغرام تاعي تلقاو من في الوصف. ويلا نبداو. اول حاجة، بضحك ولعب وخدمة وتعب وسهر ليالي وصلنا عملنا 3 أعوام مع بعضنا. 3 أعوام كانوا صعب، 3 أعوام من الفيديوهات من اللي كنت صغير، يعني في عمر 12 سنة هكاكا، تو 15، 3 سنين، 12 سنة، 11 سنة بديت نهبط في الفيديوهات. وإن شاء الله نكملوا ونوصلوا للطموحات والأهداف وربي معنا. الشبيبة الصيف سنة ما شاء الله بر، ما عندي ما نقول حتى كلمة. كيما قاعدين تشوفوا في ال écran، نار قاعدة تلتهب، الشمس قاعدة تاكل فينا، العبد قاعد يذوب ذوبان. يا ربي معنا وكاو. الشمس والسخانة، المقاومة متاعو climatiseur. ربي مع جميع الكل في السخانة هذه، وردوا بالكم شبيبة. ويلا نبدلوا الجو. هو الصيف يتلخص في كلمات: ماكلة، نوم. يا bro فيق، أو واحد ما يمثلش معاك، فهمتش انا. اللعب بأي حاجة، وعمان يا في البحر يا في العرق، واحدة فيهم يعني. تنجمش تزوز يعني ورا بعضها، ولا تنجم تزوز تنجمهم. كي تمشي البحر تخرج تعرق من شمس هكا تتعوم في الزوز. والله انت اللي تتفرج عليا، اجي نقول لك حياتك كيفاش قادها تتعاش تو. سهلة على الاخر والله، سهلة ياسر ياسر ياسر. ترقد به، ما نبداوش بالنومين، تفيق مع ماضي ساعة، ساعتين، ثلاث. اول حاجة ما تفهمش روحك انت وين اصلا وفيش تعمل هوني وعليه فقت. هذوما سؤالات الكل. وبعد هيك بعد ما تفيق تغسل وجهك، بعد ما تغسل وجهك تمشي تفطر، ما تعرفش شنو تفطر. فاتك الفطور متاع الصباح ووصل الفطور متاع القايلة، يعني في الاخر باش تضرب فطور واحد اللي هو فطور مشكشك بين فطور صباح وفطور القايلة. ومن بعد هيك تجي القايلة، عاد القايلة اش تعمل فيها؟ تتحل تلعب اي حاجة، n'importe quoi، تليفون، PC، ما نعرفش اش عندك، كل واحد وظروفه. ولا تتحل appel مع صاحبك، صاحبك يمرجك، تعلق عليه، تقعد مبوم في الانستغرام، طالع هابط طالع هابط طالع هابط. هيك هي والله الحياة. تتعود ترجع له على خاطر لازمك ترجع له، على خاطر ما عندك حد باش تحكي معاه في الصيف. بالطبيعة لازمك تترخص شوي باش ترجع له. اصحابك اللي قريت معاهم ابدا باش يحكيو معاك، يعني من الاخر ما يحكيوش معاك وما يعرفوكش اصلا، الا كابتين كعبة اللي هما يحكيو معاك وصحاب انت وياهم وتحكي معاهم. وباز عندكم هيك الصاحب اللي تحب تعمل معاه programme والله لك باش تعمله باللي تقعد والله الو وقتين نمشي تو نشوفو غدوة، الغدوة نفس حاجة، غدوة تي كبير تو نجيك تو نعملو قهوة انا وعندي منه. وافهم روحك، كل ما نطلبوا على خرجة عرفت على خرجة ما حاجتيش بيها الخرجة، حطها عندك ولا شيء نرفز bro. بس كل واحد عنده الصاحب هذا، ما تحكي ليش يعني غير عادي. وفات القايلة تجي العشاء، العشية تبدا سيدي بن سيدي مع نص الليل نحن نقولوا. العشية normalement يبرد فيه الطقس، اما هو ما يبردش حتى مع نص الليل، وان شاء الله يبرد. تتعشى، بعديك ترجع تعمل نفس اللي عملته في القايلة. هذا هو حياتك باختصار، لا بحر، لا voyage ات، لا piscine ات، لا عومات، لا. شنو هو الحل يرحم بوك؟ ما فاد فيا حتى حل وما فما حتى حل، خلاص خلاص. حاسيلو اللي ماشي البحر يستدعيني عادي عادي، ولا حتى في voyage ما نعرفش فين، هاواي مثلا. انت بتتكلم جد؟ ميسالش تتخلص عليا البيي ونقبل المشيين معاك وجوك باهي واحلى جو. الصيف الصيف الصيف، ذكريات عليه. ولا تو كي ترجع بالتوالي تتفكر كي كنت صغير، باز ما كش باش تتذكر شيء، على خاطر كي كنت صغير ما كش باش تتذكر. تو من الاخر من غير ما نتعمقوا برشا، هذه الرجعة متاعنا لليوتيوب. ان شاء الله عجبكم الفيديو. تابعوني على الانستغرام تاعي، وليت نخدم les reels في الانستغرام، وقبل 24 ساعة من اللي يهبط الفيديو تعرف انه فما فيديو باش يهبط في اليوتيوب، وانت اللي تتفرج عليه في اليوتيوب ما كش باش تعرف انه قبل 24 ساعة باش يهبط فيديو. donc كان باش تتابعني في الانستغرام باش تولي تعرف. Donc باش تولي تعرف اني قبل 24 ساعة باش نهبط فيديو. وكان عندكم فكرة تحبوني نعملها اكتبوا لي في les commentaires، اقترحوا لي اقتراحاتكم، و see you next video.